نفتح البث يلا. ايوه نفتح البث. تأخير 5 ثواني. بس الحرارة شيك على السبيس ماكس. بس تعالوا احكي لكم تفاصيل. خلاص بسم الله. بس قبل كل شيء احكي. ها محمد كل شيء واضح عندك؟ زين بس راح اجيب مي واجي. اي مي. ها محمد كل شيء واضح عندك؟ كل شيء تمام؟ كل شيء حلو؟ واضح واضح. زين اضغط على ال textures. زين لا خل اشوف تأخير عندي. اضغط على ال textures. ضغطت خلصت. اضغط على هاي. اضغط على هاي. اضغط مرة ثانية على ال textures. ضغطت مو؟ تأخير عندي في المرة مشكلة. يلا عاد. المهم المتعة. موسيقى مال خلفية مرة حلوة ترى. موسيقى مال خلفية مرة حلوة. اي رهيبة. انت جيت حاط على 720 وش قد؟ لحظة 340 360. تقدر تخلي على 700 ما تقدر؟ لا نقوم يقطع النت ما تجبال. اعطيني رقم ابوك ادق عليه اقول له عمو حول على الضوئي. نايم. والله شفت تأخير يعني سنة تقاوي شفت تأخير والله. زين شوي ونطفى. okay. رجاء قناة تعبت من القطع. 1 2 3 4 5 6 7 7 ثواني التأخير يمي. فاني يمي في المرة تأخير هواي بس يلا عاد يلا. المهم بس ده كان سلسلة اسمها محمد خالد زقي، هسه احنا الجزء الثاني. سينتقم منك الله. ابريل بالي لك الفيديو. 360 والله زين، انا عبالي سيء والله زين والله. زين زين هذا زين زين. هذا التأخير ما له حل؟ انا شفت اكثر من فيديو ما في حل، يعني كان حالي حاط على اقل شيء، اقل تأخير هو هذا. بس بعدين اشوف بالليل. زين يعني كل بث هيك دائما بتأخير؟ اي كل بث بتأخير، حتى البارحة كان عندي تأخير مثل هذا. لا كل بث ينفتح باليوتيوب هيك التأخير هذا موجود فيه دائما؟ يعني عارفه اي كل بث بتأخير هيك. يعني ما له حل؟ بعدين اقعد اشوف باليوتيوب، انا شفت فيديو يعني شفت فيديو هنا سويت مثل ما قالوا بالضبط وصار تأخير 7 ثواني. يلا كان 13 ثانية قبل. زين يلا يلا بسم الله. طبعا طلعت برا بالحديقه اللي برا okay، وهناك طلع لي عريض دي حق وراي. وصلت اي هو وها هي خلصت. اربعة قسم النسائي هذا. بس اتحرك طفي ضوء نسيت اطفي. انا ما طفيت ضوء بس لان شوي عم على الو طفي ضوء. يلا طبعا زين انت ايش قد كفرتني هناك بالنار عم النار. مو انا مش علي انا ما سويت. انت شرحك ما سويت. انت مطي شو هذا يعني مكان انت جيت بيه قبل قاعد ترجع لي ورا. هسه صار شي، يلا خلينا نكمل. You saw the Walrider, didn't you? هذا منو؟ father هذا مالته؟ ال father. طبعا الفرق بين الحيوانات ما كان فرق 62 3 ما اعرف. You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, هلا. soon, this way, هنا. Revelation is at hand. طيب، هذا الاب توم. اب مالته. الاب توم. لا، ما توم احسن من اشرف هلال. كان هذول عمي. اشرف هلال ضربه. هلا الحب طيب. زين، واحد واقف. طب شو اسمه؟ اكو عريض خريطة. راح من اكبر يا اخي كمان. يمينك بعد يمينك. ما فرق. فوت على هاي الطبلة قدامك، فوت من الجنب. يا صوت مو مريح هذا. اي اعرف، واحد طلع لك واحد. انا ما قاعد اسمع صوت اصلا، بس بعد. عاد عاد غسل امور، غسل امور. في صار المطر. شنو هاي؟ هاي جني. الله، جني. ما في كاميرا، خلينا نشوف شنو هاي. ما يطفي يطفي تظن. بس على شيء يطلع العريض surprise بالضبط. زين، يمكن هالغرفة تقتل بيها، شو لك اياها؟ هاي شنو؟ بس ما كان اقتل بيه. هيك تقتل بالظلمة. ها، واحدة من حدات طاقة. شنو صار؟ تسمع واحد؟ شنو صاير؟ يا هلا يا هلا يا مرحبا. صار؟ انا ما عليك. شو يصير؟ عايشك واحد. جني. شنو هذا؟ العريض؟ لا، مو العريض. والله شوف لنا هذا ايش فيه هذا. قرب شوي. عنده عين واحدة بس عنده رجال. من اروح وين؟ شنو؟ لك هذا زين، هذا ابو الحجم. لا، مو هو. زين، اطلع قدام على يمنا، قدام على يمنا، يمنا. هاي الباب ما طلع. ما مو يشبه مكان البداية هذا. اي واو، شو صار هنا؟ هاي شنو؟ رصة ال battery، رصة R. العريض وين؟ ما شنو كان تاخذ كم رجال شنو؟ مطالب بالعريض. الله، غرفة كبيرة وظلمة خلاص. نص اللعبة ظلمة. طه. لا، صار وين؟ طه، شنو هذا؟ ولد أبو طالب. زين، شنو رايك تقرب عليه؟ لا لا لا، خاف يضرب يعني. لا، قرب عليه، خطايا ما يسوي شيء. ايش قلت لك اني؟ انا ايش قلت لك؟ What the fuck، هذا يضرب. انا اسف، انا اسف، بعد ما اسوي. يعني لا، ما اروح، okay nice. قلت لك لا، عوفه بحاله، عوفه الولد. اذا جت تسوي يعني من جوا ما راح جوا، بعدين اروح. من جهة ثانية. لا تروح جوا، تروح جوا. ما كنت منها طريق ثاني منها ما راح. إيه، منها ما راح ثاني. العريض قريب، هاي اللي اقول لك اياها. لا، مبين على خير يعني، مش راضي فيه. ماكو، فوق مسدود. هذا خوش حب. شلون طريق ثاني؟ لا، صار تلبية شنو؟ إيه، ماكو شيء، نو، ما أعتقد. ماكو، بس مكان ذكرت فيه. لا، من قدام كمل معك، ما في. Okay. وين اروح هسه هنا؟ ماكو كراهية. بس هو هذا الطاق. اخذت البطارية زين ولا لا؟ وين اروح؟ ماكو كم مستقبل زين؟ لا، ماكو خاف كراهية. هو واقف على فد شيء. شوف جوا فد شيء. لا، ماكو. والله قرب عند اخيك مرة ثانية. لا تروح يمين، لا تروح يمين. طوالي. شي ماكو ناخذ. مكان بالسقف تصعد له. ما دور. اكو مكان ثاني يمكن لازم تروح. اي، ماكو مكان، ما قلت شنو. مع البطارية. من خاف مو؟ اي، يعني انت من راح منها. عم نزل. شنو؟ تقدر تقمص؟ اي، قبل. Okay. يا هلا يا مرحبا. هذا هاي المكان راح يصير فيه فد scare. في المكان الثاني. Jump scare. بابا. يلا، الاب مالته، روح له روح له روح له. بابا. الاب توم، الاب توم. بابا. لك الاب توم. شنو هاي؟ خبر قريب؟ بعد تصعد. نروح فوق النمول وما نقدر نروح. لا لا، مو هنا. لازم تلحق الاب توم. حيجوك حيجوك. ما يجوني، الله يجوني. شنو هاي؟ بعدين ما علي هاي. لازم نجمع ثلاث فيوزات. لا لا، ما تقع. بلي بلي. اي، ثلاث فيوزات لازم تجمع. ملزلز، هاي ملزلز لعبه. أوه، shit، اي والله ياته. اسمه ملزلز. شوف. لا اله الا الله. مو منا. هاي فيوزات؟ في فيوزات، بس من واحد يجي وراك؟ R، دوس R، دوس R، دوس R، دوس تقول R. لي عريض. ها؟ عريض، اثنين اثنين ضعفاء عندهم اسلحه. يلا، اثنين ولا عريض؟ ما ادري. والعريض ذاك شو اسمه بس يمشي، ذولا يركضون. بالضبط. اركض وياهم شكلي. واثنين مو واحد. اسوي لهم fake، ماكو شيء، اسوي لهم fake. والله يمكن العرض، تدري؟ ما اتذكر. لا والله ما عريض، بعد يمنى ويسرى عندك طريق. اي، كل واحد بفيوز؟ هذا اول واحد. اي. دبك واحد هنا. والله روح منه، روح منه. شو هيك واحد بس على السجن، شو بعنا على شو يعني؟ لا، قصي، اوه والله قصي رياض. طيب. اشوف هذا اول شيء، بس واحد على هذا السجن زين، يمك. باع زين، عندي فكرة. Okay؟ اي. زين، تروح تفتح هاي الباب الاسد تروح لها انت. اي. دقيقة دقيقة دقيقة، اصبر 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 اصبر. لا لا، مو هاي مو هاي، هاي الباب، اي هاي. باع بس اصبر. واحد جاي، واحد هناك جاي طاح. او شو، ما اشوفك ترى، هو ما اشوفك لين ظلمه. اختلف مكان، اختلف مكان. What the fuck? هيك مثلا مكان ظلمه يعني. اي، هنا على اليمين، على اليمين. اختلف هنا. هو واحد يشوف. الغرفة اللي هو اجى منها بيها فيوز. طاح طاح. انتظره يروح، انتظره يروح وروح انت. هو جاي علي. ما يعرف انت هنا، ما يعرف انت هنا. اي. روح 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 المكان اللي هو اجى منه. Okay. يمنه. روح لقدام، كمل لقدام. اخذ الفيوز وبسرعة ارجع. الله صار يركض. وين تروح؟ شو تسوي؟ ما اعرف. وين الفيوز؟ انا قاعد. ما اعرف، دور عليه. هاي هاي لقيتها. اختل اختل اختل، ارجع، اطلع من الباب، اطلع من الباب، اطلع من الباب. رجع، روح على اليسرى، يسرى يسرى، كمل قدام، كمل قدام. طلع قدام. اجي، شيل شيل شيل. زين، باوع، هذا الباب اللي وراك سده تقدر ترى. عبالي بعيد، عبالي بعيد. حيطلع ذاك الثاني. اختلف، ظلمه ظلمه، بيجي كان ظلمه، مو منا، مقفول، حيجي. ذاك الباب اللي وراك كان تقدر تسده وتقف ثاني. هناك ضوء، يمكن يقدر يشوفه. لا، ما يبي ما يبي. شوي تيت، شوي تيت، انا مشكلة. زين، لو لاعب اللعبة راني كان احسن، خراب. طبعا اي واحد يلعب جديد ايش يحصل؟ ما تيت. اما لاعب اللعبة ترى قبل. اي شايفها، مش شايفها، انا داخل العب. حيج، ايش شايف اني؟ شايفها، مش شايف ولا يلعب جد شايف. انا ما لعبها حتى. اي تم جاي، انت شايف واحد، يلا شايف. ما كملت والله. انا شايف تختيمها على انا ترى ما مكمل. بس حلقتين، حلقتين بس من جد شايف والله. انا ترى ما مكمل، انا شفت بث واحد ساعة ونص، مو كله حتى. ساعتين، ساعتين ونص. لا، ساعة. مال ملزلز. اتوقع راح. ساعتين يتمر. okay راح. بس ما فتحت، شفت الوقت. okay. 90 دقيقة والله. واحد فيوز هنا، واحد فيوز هنا. فيوز الثالث وين؟ oh shit. العريض؟ لا لا، ما أعرف. سد الباب، سد الباب، oh shit. حبيبي، هاي من هذا؟ راح يمنا يمنا، oh shit، هنا واحد. مو أنا عندي تأخير فما انتبهت. ما مسوي شيء، ما مسوي شيء، اخذ الفيوز وفلت. ايوه. ليش ما اخذته؟ عبي باتري والله، عبي باتري. لكن زين قاعد ينتظرك ترى. اخذه واطلع من الباب. عمو صاير. اطلع من الباب وسد، اطلع من الباب وسد. لا حاول حاول. من قاعد يضربك؟ افلت افلت، وين وين اخذته ذيك مرة؟ لا تخاف، السوق اصلا السوق، بس انت يعني روح روح روح. يعني الثالث وين القاه؟ ها با. والله ما أعرف. هناك في خانة هناك كبيرة دخلت، لو انا غلطان يعني. لا، ما اتوقع. زين، ترى ما ندري وين الثالث. بس جدا. ترى لا تخلص هسه هاي نلعب لعبة من عندي زونا، عندي اربع العاب. okay، شو نزلت انت؟ هسه انزلها، اصبر، ما تاخذ، هي كلها 1 جيجا بايت، ميجا بايت. okay، نزل Fatal Frame طه، Fatal Frame. لا لا، مو لازم انزل من هاي، لو انزل Murder House. Murder House، اي Murder House. اتوقع صراحة راح من زمان. طالع منه مرة ثانية. باطاقة. يعني اكو اي يطلع منه. هو ده اللي قلت عليه، ده اللي قلت عليه، واحد جاي منه. منه غير اي منه ما اي هذا طريق ثاني. شنو هذا؟ وين الفيوز؟ يلا. حيجوك ترى، سد باب، سد باب، حيجوك. ما اتفق صار بي. شنو؟ مو موضوع، مو موضوع. لا يا الله. قلت لك حيجي، قلت لك حيجون، قلت لك. شوف سد الباب وسد على نفسك بالحديده. شنو؟ اوه nice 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 اي. روح، اخذت الفلوس ذاك؟ اي اخذته. هاي افتح. ليش تحط زين؟ ترى جمعنا كلنا نحط نشوف. شنو شنو اللي؟ هاي شو ما اتذكر هاي. زين ما اعرف، اركض اركض، ارجع ارجع، اي ارجع. بطل زين. ليش هاي ما اتذكر هاي؟ خاف لازم تنزل جوا. طيب يركض وراك لا؟ اي ما ادري. انزل جوا؟ زين اي انزل جوا. والله ما شفت. تعال اطلع. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. متت؟ اي وقعت. عادني لا لا، ما عادني والله، ما قلت نفسي. لازم تنزل جوا على المكان مال هاي. okay، زين. اتوقع يعني هاي منطقيا يعني. خلينا نجرب هنا. هناك منه ما تفتح هاي، ما تفتح. زين، خلينا نجرب. دير بالك. يمكن اكو واحد يجي عريض يجي. هذا عريض. اي صح، ارجع جو مرة ثانية عليه. بعدين. ما اي اتوقع. وين تنزل؟ ما اتوقع في شيء نطا، ما اتوقع. لا تروح يا مزايد، لا تروح يا مزايد. ما اتوقع يعني. روح يا مزين. ما طاف فيه. والله ما اعرف، دور عليه. هو صار وقع هاي المفتاح وقع؟ اي يا بعض المفتاح. وقع شنو جوا. استخدم المفتاح؟ شنو استخدمه بالضبط المفتاح؟ تفتح الباب اللي افتح الباب ذاك اللي طلع على الاب. على الاب تومي. wow، ما الاب توم. بس وين نزلت؟ زين، هي هاي الباب مو؟ لا غلطان. يلا. اللي فتح المفتاح هي هاي، صح ولا لا؟ اتوقع هاي. شو نجرب افتحها؟ هلا. هاي. هاي. هاي هاي. منو يكتب بالشات؟ انا جيت منك. صح. منه ما في. يا اخي بس اصبر، وقف وقف بس. او اقول لك اقعد دور، اقعد دور احسن، اقعد دور احسن ما توقف. بس صديقي راد ان شاء الله. يا بطل. يا بس شويه واجيكم، خوش؟ اقول لك قريب من يمي، كلش بعيدة. هاي وقع بيها يعني. ها؟ لك هذا المفتاح، المكان وقع بيه المفتاح ترى قريب كلش بعيد يعني. ايه، بس ما يقدر ينزل ايده. تقدر تساعدني خاطر؟ ما يقدر يساعد. يساعد نفسه هو. ارجع نفس المكان هذا ولا لا؟ تعال هسه لازم ننزل الطابق اللي بيه المفتاح، مضبوط؟ اذا كان مو طابق يعني مسافة قليل، حتى اقل من طابق هذا. وناخذ المفتاح. مضبوط؟ مضبوط. ولا مو مضبوط؟ ايه. زين، دور. شنو واحد ايده؟ شنو هاي؟ اطلع اطلع بالله. لك لا لا، بس هاي تستخدم بالحالات الطوارئ. لقيت كفتة. هو شنو الفايدة هسه؟ ما عم اسحب راحتي، دور براحتي. ها محمد، شو رايك؟ اشوف ان انت بطل. نفتح لهذا نستاح بس انت. نفتح. ننزل للطبقة جوا. اكيد اكيد من كيسه. لا، متأكد. يلا يلا. حتى نلقى الابتوم. يلا، سلام سيدي محمد. حبيبي. ها، مفروض. فنانة. كلها. من نوع عنده من نوع. اي، من هاي الطابقة جوا. صراحة جوا ما لقيت ايش. لا، على هذا الطابقة 6 بي. بس انا راح جوا، هاي الطبقة راح جوا ماكو ايش. يعني دورت بكل مكان؟ اخر طابقة جوا لو يعني اللي كان بالنص صاير. لا، اللي بالنص اكيد. او كان بالنص. انت ما نزلت ذاك الاخر واحد، ترى هو المفتاح ما نزل فد مرة هواي. كان بالنص بعدين. مضبوط، هو هنا المفروض المفتاح نزل. فوق فوق شمتان فوق. كلش، هو اذا طلع لك عريض هنا او شيء فمعناها احنا من المكان الصح. مكان الخوف احسن محمد خاف. حبيبي، هذا درجة الصعود. اوه، ختلات، يعني معناها مكاننا صح، مو؟ لا، عندك نظام مين هسه؟ هاي من ذاك. ما في شيء محمد. دور دور. شوف هنا تحت، نشوف. اطلع لواحد بعده. لا، ماكو شيء من الحمام. اطلع محمد خالد بعدين. مضبوط، بدي اطلع زين حتى تضرب البطارية هواي هنا. شو ماكو؟ ما ادري ايش. دور. دورت كله ماكو شيء محمد. من هذا كل ما اطلع اطلع، لا ندار وراك، اطلع. كنا بابا افتح الباب، ما افتح الباب. راح عليه، هذا قدامك. انت بالتاخير. هذا يفتح الباب هذا؟ لا، ما يفتح. شوف والله من هنا من هنا طاحت من وصفه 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 وصفه. ما رحت من هنا، لا، اجت حمامات، مو رحت من هنا. يعني نشوفها باليوتيوب حتى نختصر. ثواني، احنا شفتها من هنا، كان شفتها. لا، خلينا نشوف باليوتيوب حتى نختصر، نضيع وقتنا كله. يلا. اوكي. لحظة لحظة، لقيت نشوف. باب، لقيت باب، لقيت باب، فتحته، لحظة، لقيت باب. والله؟ اي. اوكي. اتوقع فتحه. يا لقيتها مو؟ اي، المفروض. ماكو. شوف والله، شوف وراك، نام نام، يا حرامات. ما بالي لقيتها هنا، بس ماكو. سبع وايات دخل، هي خزنة، ما أنا غلطان، هي هذا اللي قاعد عندنا. يعني مو المفروض تكسر هذا الشيء قدامك ولا لا؟ الو، ها صار. لقيت هاي الباب، اوكي عندك ها يوتي، لقيت لقيت لقيت. وها توصل لي ولا لا؟ يا لقيت والله. اي والله لقيت. لا، هاي. لقيت. هاي مو قلت لك؟ زين، خطيه، شو ايش جالس هنا؟ حيطبوا لي، هاي المشكلة، لقيته حيطبوا لي، قرب، ايوه طبوا. قاعد يدخل؟ إيه. اقمز لها، شد لها، لا تباوع وراك، بس دوس. هسه نغير اللعبة ولا نكمل؟ شنو بالضبط؟ لا. كمل كمل، ليش تغير؟ انت قلت غير، خلاص غير. What? لا، ما قلت لك شيء. والله قلت. لا لا. قلت what? كمل كمل، زين كمل. شلون؟ ايش ما احس على نفسي؟ شو قل؟ طق طق لها زين. اقول لك اكو بطل وقاع من عندي بالقاع، شو ما زين، مو طبيعي انت. يلا زين، انت فتحت الباب، يلا عافيه. إيه، شنو هسه؟ طب مو طبيعي، ما عملك اثنين. قفزه قفزه. شنو؟ Shit. متوسط. شنو؟ توصل توصل. طق لها. ما توصل، شنو هاي؟ حط رجلك، يلا روح. ولا ذا الدوتا هو. هاي وصلت، تشك علينا انت؟ والله ضبلط. اتبع الديوان. لا ارجع منك على ايدك اليمنى. اي كمل. لا تدم يا. اي على ايدك اليمنى، كمل. علي لك هلي زين على هذا الدم امشي. امشي. هذا من هذا؟ امشي. اي امشي زين. بطارية ايش؟ اوكي. هم هذا الفاطس. محمد هذا. قمز لك عاش زي ما اكل لك اثنين. وين الاب توم؟ يعني شو ريحة كباب؟ ماكو كباب. شو صار؟ قلش حلو. طلع. قمز قمز. الله قلشت. ايه اتوقع لازم تنزل من جو السراير وتجي تطب. لا والله راح يصير فشي هسه. ممتاز؟ لا ممتاز. ما صار. قاعد تقصد بيه. اقصد. تتحرك؟ ما تتحرك. والله؟ انا ما تتحرك. فتشي بالزاوية اكيد. باطي. والله احمد خالد يلا باطي. ما لا مو منه. لا منه اكيد منه ما. لا يعني مو منه تصعد يعني تتسلق. اي هي منه هاي. لك زين بطل ماكو منه كثير. زين يمكن هاي يجيك واحد. اي احتمال اشوف هاي. شو العرض؟ وين اروح؟ نقبل بكل العرض. ها زين تذكرت. هسه يعني وراها تمشي شويه يطلع واحد بوجهك بالضبط، دير بالك. زين يطلع بوجهك، زين بعبع. اي صح يطلع بوجهك، مو يطلع بوجهك. اي. يا زربه. لو فضها من البداية جاب وياه شيتين بطاريات ابو القلم من حد ياسين واحد. ها زين هياته قدامك فيه. هاي فد شي لازم تاخذه. لازم؟ بس شنو؟ اكو واحد، وين هذا الواحد؟ ما اعرف. احمد ايده. لا لازم هذا الشيء اللي قدامك الجرة اتوقع. لا شنو هاي؟ المفتاح. قوليق قوليق لك هلي. زين تتذكر لما قال this is another ghost؟ اي طلعت برا هم لقيته. اي هو موجود كان برا صحيح. الجني هذا جني اقوى هذا جني اقوى boss باللعبه. انا اقوى. اي صح. صراحه انا منه. هو جني، تعرف هذا الجني شنو عباره عن شنو؟ skeleton. بشر بس سوى عليه تجارب تحول جني. يعني بشر فاطر. في اصلا قصة اللعبة هي على هذا الجني. شنو هاي؟ يا هلا. من وين؟ ما اعرف افلت. يا حبيبي لك عوفل. طب من يشوفك تدري؟ اي واحد منه واحد منه. يلا واحد منه. طاح طاح. زين. زين، راح اقص لك مالتك. ما اقدر افتح، يعني ما اقدر اي. ليس كبير. كافي. لا تركض. ما لحقوا يطلعون لي معاه. اول ما يطبون لازم ارجع، مو لازم اطلع، مو اول ما يطبون لازم إيه. اطلع. إيه، ارجع مرة ثانية. هو قاعد يقدر يشوفك وانت جوا هذا السرير مثلا؟ الله اعلم. واحد. زين، اللعبة اشتريتها ولا نزلتها crack؟ crack. ما يشتري العاب بس 13. مو انا. وي؟ لا. جيب شوي حق. جو. اثنيناتهم؟ إيه. ما جو اثنيناتهم، يلا يجي واحد. خليه يشوفك، خليه يشوفك، خليه يشوفك. روح. يصل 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 يصل. ها لو يمنا. What the fuck؟ كمل، لا لا تختل، لا تختل. ها شنو انت جيت منه؟ What the fuck؟ زين، رحت لغير مكان انت. ها شنو؟ عندك انت ما يا الله. انت رجعت، قلت لك يسرى، قصدك قصدي قلت لك يمين. ها شنو؟ شنو الغرفة وين؟ يسرى. ما اعرف. لا يكذب. ما عندك هو مكان انا رحت له. يجون وراك، دا اسمع وراك. طب من عنده؟ شنو طب من عنده؟ هذاك المكان هو اللي مو طلع من عنده، وين طبيت انا قبل شوي. مو هذا، مو هيك، هذا صغير. انا حسيت من المايك من ديسكورد ولا اسمع من اليوتيوب بس. okay، شي من هنا طبعا. okay. ما هو الدم هنا، يعني هنا لازم على هنا هو الدم هنا. ما اعرف، يمكن لازم تذب شغله. او دس فتشين كده، دس هاي. لا ما اقدر اطلع. ما اقدر اطلع. الدم هنا. تطلع من هنا، ما فايدة هنا. هذا اللي من هنا راح. مين؟ بايعتك من هنا. روح من هنا، جرب. حيشوفك. والله نشوفك. What the fuck؟ شنو هذا اعمى؟ مطي. روح. يسرى. كمل. هاي من هنا. كمل اللي قدام. لا، وهذا شوف. هذا إيه. يا. من هنا طلعوا؟ والله اي ما اي من هنا. إيه، ما قلت لك من هنا. لا عاد اخاف من هنا. اي ما رحت. اي اقمز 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 هنا. إيه. وانت شلون تصدقني؟ Patient hot face. على الباب هنا؟ يا باب. اي. تعلي صوتك شوي؟ علي صوتك؟ اي لا. هو اصلا عالي، هو عالي عالي شيء. هذا على شيء؟ دوام دي الله يوفقك. لا غير. أوه. شلون هسه؟ الو، علي هسه؟ لا، خلينا نسمع من اللعبة. اي هسه زين، هسه زين، يلا. okay. اي هسه زين. اقدر هنا؟ اقدر اقفز هنا؟ ما ادري، ما ادري اقدر. انا ما اجرب اجرب. انت مطيب. لا مستحيل. لا، شنو هاي؟ معقولة؟ هاي من هذا؟ لا مالته؟ من هذا؟ اكو واحد دخل. هي ادري. وين راح؟ لا زين والله. شنو هذا؟ Okay. You need a camera recorder. اللي جوا كذا. ما اعرف. لا ما اتوقع، يقول لك انت ما تقدر تشوف هسه بالظلمه. اي okay. لا لا. واحد؟ خذ لك شاور. زين صوتك اصلا مختفي. والله صوتك اصلا مختفي. يا طالع صوتي يا مبين. بس انا ما قاعد أحكي. انت ما قاعد تحكي؟ ايه. يعني انت لما هاي وقع الخشبات هاي انت ما قاعد تحكي مو؟ لا ما حكيت هواي. okay تمام. ليش ما تنسى mute هو؟ عم تسمعني من اليوتيوب. زين هو شلون يحكي؟ ما يقدر. nice، ابلع محمد خالد. شنو هذا؟ ما اعرف. يا هلا. كيف اوقف؟ هذا شنو جني؟ محمد خالد. صدق يا محمد خالد شوف. الله راس كبير. انا اعرف، انا فعلا. زين جاي. فهد نطقي. كمان ما تتكي. اي بس شنو؟ والضوء. زين احكي. ها. قاعد يحكي زين طه ولا لا؟ اي هسه احكي. طاف هنا، طاف هنا. افتر من اليمين، افتر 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 افتر. ما قاعد يسمع. طاف هذا راي. رجع طب. كسرت. زين كسرت الكاميرا. ادري ادري. بطارية بدل. لا كنت بالعكس، عندك ضوء كان قدام. غلط. ايه دبرك توقع. لا يسرى، لا قصدي وراك. اسف، ايش جت من ايش خذ زلفة صغيرة بالحائط، نسيت؟ هيات هاي زين، ترى انت اسمعني حاليا، حصلت صوتك من الديسكورد، بس صوتك من اليوتيوب ما اقدر اسمعه. يا مس طالع حياتي. المهم خلينا نكمل. اي من نجد شلون راح فوق؟ ما اقدر مو؟ لا توقعت قدام. اي منا ورا، لا اي من قدام. اي منا اقدر. حيطلع لك واحد همين يمكن تمشي. تستاهل كل شيء؟ بس يطلع لك واحد بعيد عن تختيم. والله ما اعرف، مو منه. خاف هاي الباب ذي شي. هاي الباب اللي وراك، خاف لو جيت معته. يا وراك من هنا؟ هاي شاب، اي شاب باب وراك. انا جيت معي. هذا خاف قمصتك غلط. انا جيت من هنا. لا مو هاي الباب. تسلق، ارجع تسلق. لا مو من هاي، شنو؟ ماشي. واو. راح. والله سويت بالغلط، هاي قمصتك. okay nice. find for the murder. بس لا قاعد ما تموت. هو هنا موجود صح؟ عطنا راح رجال. ها بابا، ها بابا. الو. Only one way out. Only one way. من هذا؟ مسيح دجال؟ مسيح دجال شو ما اشوفه. How do you know you're not a patient? افتح الباب. لا يا حيوان، اخفى عليك. لكن مارتن what the fuck شو NPC. قال لك بعد ربوز على هاي اللي ذكرك الصبي. حتى اللعبة مو قصيرة يا الله. شو مكان مريح، شو السالفة؟ مستحيل. مكان نظيف فيه. بابا؟ ابغاك ترجع للبداية. العريس! طاح! سمعت صوت السلسلة. والله مكتبي هاي. وين ابي مكان مريح؟ لا يا الله. لكن صوت السلسلة سمعته غرام منه. اقول صوت غريب. راح يجي. طبي. انهزم؟ لا. خاف قتل بابا؟ لا بعد اصبر لا تتحرك. مكان كان بيه دم، اتوقع لازم اروح هناك. ايه ترى البلاط. هرير هذا كبير ما عدل. لا لا لا، هو لابس بنطلون. ايش عليه؟ ايش اني؟ ايش اني جاني؟ ما ادري شو فايت. طفت القضية. روح زين. اروح على لا الغرفة تروح صح؟ لا تروح لا تروح لا تروح لا تروح. مو وقف هسه حيرجع. روح. خل شوي روح بعد. روح روح مو حلو. وين كان وقف. مكانك؟ طه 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 مكان موجود. راح وين هو يجي؟ اصعد اصعد هنا اقدر ماكو شيء صارت ترى. هذا الحمام. عشان حصله بالحمام. يعني ذاك الحمام ما بي شيء، والغرفة اللي قدام فتنا وما بقى شيء بيها، مكان الدم ما بي. يعني شنو اللي بالنص؟ الغرف اللي بالنص. هاي رجعني. لا لا مو بعيد. اتاكد هناك شيء ما في شيء. روح إيه لا لا هو ماكو شيء، بس انتظر يروح يختل هنا، تختل هنا بيشوفك بالضبط. هو اصلا موجود؟ اي دا يجي دا يجي. ماكو اسم. خلاص طلع لي اول شيء، طلع لي خلينا نشوف. اصبر اصبر. دا اسمع صوت زنجير. ايه لا اجي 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 اجي. بس انت ما ركضت معاك. اه لا اصبر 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 اصبر. okay nice. باك اصبر. روح روح بعد. طب هنا بهاي اكو باب مفتوح، طب بيها وسده. اصعد اصعد فوق المكتب فوق المكتب فوق المكتب اللي وراك اصعد. شنو هذا المطير؟ عافية. شنو؟ يا هلا. ميت ميت ميت. خاف نعرف. شو نروح من هنا؟ خاف عنده بطارية شيء. شوف من هناك واحد. نعم ماكو. اصبر لا توقع لا توقع. ارجع من هناك. يشوف اكو شيء من هناك لو بس هيك. ما عنده شيء. او يمكن يتمشى. اي يتمشى. يا عبد الله لما يكبر. ها وين؟ ها كان تطلع. عملت ما يسمى ملك ترى. ايش هو ملك كان في قصة يعني. انقلب لك الحياة. ترى رايح اطلع من هنا، هناك يطلع. طلع على عريض. شفت كتلة عاد. ما يموت. او بعدين يموت. اتوقع عادي. سيفن. زين بابا مارتن وينه؟ بابا؟ The key to the house of God is in the theater. Behind the light. ساعدني هذا. Behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay? I need your help. والله زي ما حد جاي يساعدك. زين وش يساعدني هو؟ ايش معنى هو؟ يقول لك لازم توجد ال key card. قال لي بالهاي بال hall هاي ما شو اسمها، يعني يا طابق، يا طابق الثاني. فوق. اي، قاعد كان موجود هنا، ما اقدر اروح هنا، خاف جوا. انا خاف ما اقدر اروح هنا، لا محمد خاف. هنا اقدر اروح؟ هنا ما اقدر، هنا اقدر. وش هذا عريض؟ لا خدته بس ما ادري سيف. مو ما اقدر اروح اليمين اخوان؟ والله لا ما اقدر اروح منه. صار مكان قتله اتوقع. اي من على الحائط، على الحائط، الزق على الحائط. اي والله. الزق على الحائط. محمد خالد انت بطيء. انتظر 60 ثانية واسمعها بالبث. هاي الأغنية اللي هناك تشبه الأغنية مال The Evil Within. شنو هذا؟ أبو السنون. طه تيس. بس يلا سمعها nice. طلع عازف بيانو هذا، let's go. هذا محمد خالد، شلونك محمد خالد؟ مجاري عندهم والله زين، احنا بالعراق ما عندنا مجاري. اي والله. العراق طق 50. محمد خالد ما تو يدرس. الله يرحمه. شنو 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 شنو؟ كاميرا مالتك تعطل. Exit interview بابا هذا؟ recorded لا، مو بابا. December 27th, 1985 in Los Alamos. فتح لك فيلم، فتح لك فيلم. وراك. Clearance Sierra Alpha, subject Dr. Rudolf Wernicke, 14866. The films are real. There was no alteration to the footage at all, no trickery? شنو هاي؟ None. In June of افتح، افتح. 1943, you recorded three instances of spontaneous bleeding. Half a dozen test subjects began to develop brain tumors. Yes. زين انا اقول تعوفها تروح. احنا ما مهتمين بالقصة، اهم شيء ضد. It killed them? عشان exit. Can you explain why زين the exit. results could not be reproduced يعطيك in the العافية. United States? ترى عليه. I have my theories. نظيف. My homeland. مقفولين. It's impossible to understand. طه. الله يرحمه محمد خالد. يمكن شفت واحد بالاخير يعني. ما اتوقع. بابا كذا اكو واحد يعني. افتح لي، افتح، افتح الباب نفسه هاي عشان افتح، افتح. لا، ليش يعني؟ You need to find Wernicke. Either way. مو هي. ماكو، هي بني. يقول لك you have to find a key. زين راح افتح لك انا اغنية حماسية وانت بعد تهرب. لا شوف، لا نطيت، لا لا طه، لا لا شوف ايدك، لا طه، لا لا. على حظك ما فتحتها هي بعد. ما في هنا؟ صعب هذا المرة. هاي طابق ثاني وصلت له، okay هي طابق ثاني. انا على بالي يضيع. ماكو شي هنا. الله. ماما؟ ايش تسوي؟ الله اعلم. الله اعلم. هاي هو. شنو انت؟ ها؟ جد الشايب. اللعبة وقفت. والله وقفت. والله اللعبة وقفت. ما سكتني. والله وقفت اللعبة. راسلتها؟ ما يروح ال save مالتي كله. لا ما يروح، سوى لك ترى. كلهم ورا طاهر. عشان لك لعبة وقفت خلاص. شو اسمه؟ حول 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 اطلع. اي okay رجعت. لكاف. سيسي دقيقة مزنة مزنة عشان صراحة. وين هاي مال اتس مال Devil May Cry حبيبي. زين حاليا في حالة فقدان ذهني. طلع علي صوت مالتك. طلع علي صوت. طلع علي صوت الأغنية طلع. بسرعة علي بسرعة. زي وراك زي وراك شلته زي شلته. منو ما شفت انا من عريض؟ هاي منو هذا العريض؟ هاي العريض هذا. لا والله. هذا عريض؟ لا والله. هاي شنو ابو التصدير؟ اخذت كبيرة. كيف راح شو؟ خالد. انا استوقفت لا ولا بعد هو. لا بعد. بعد هو؟ إيه. بعد توصل للمختبر والناس همين. مختبر تلقى بيت جني. وبعد الاب يموت. وبعد بعدين انتم بهذا المكان مال الخابيل كلهم. هذا هواي بعد هواي. الأجسام. بابا؟ وين بابا؟ الأجسام. مو الأجسام. دور احنا. إذا سألت لي عن قصة الكمين هذه. أنا حزينة. طيب ما عنده حل؟ عادي. الو الو، شلونك زين؟ يلا. أدو أدو الله زين زين صبيح شلون؟ الو طبيعي متأكد. God hate الله شلون؟ صوت دادي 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 دادي. استاذ ايش مكتوب؟ روح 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 روح، لا لا روح روح روح. ايه. God hates money. بابا. لا، اتوقع هنا البابا راح يموت، اي. لا. لان هنا البابا راح يموت، يعني قريبة ترى عن هذا. ليش حيموت؟ ايش حكيت له؟ ايش حكيت له؟ My Job يعني تضحية يضحون إيه، بيه. خانهم. shall escape بس لا، مو خانهم، يضحون لا لا. بيه. بلي هو واحدة من الخصوص. witness. ما يعرف يعني هاي التقاليد مالتهم، بس هو سوى هنا هذا شلون اكو مفتاح على عنقه او على هاي. لا شوف. زين. My resurrection لا، على ترى هو حاط مكانه بهذا الصليب، ترى هو راح يحب will نفسه be free. وهم ضبطوه. You are no longer in any danger. I fixed the هو خبل هذا البابا، مو صح هذا البابا توم. We will all of us be free. بيحرقوا قاعد يفضونه. Now, my son. حرقوا قاعد يفضونه معودين، حرقوه، تلقوه بالنص علقي على الصليب. الله، يلا، منو راح يضحي بيه؟ ها هذا الاب توم، وداعا، سلم عليه زين، سلم عليه. وداعا يا الاب توم. سلم عليه وصل عليه. وداعا يا الاب توم، يلا كافي زين، دير وجهك وروح. أها. كافي، ان شاء الله. Hello، ما راح كنت شو؟ منا روح منا، ارجع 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 ارجع. ما راح كنت في مرة. نسيت والله، نسيت. القرطة طيب. ما شال كبيرة، ما شال. يعني صدق هو ما تشو، ما بي تفاصيل هواي، بس عبارة عن انبوبها هي. لعبة نازلة 2013. ها؟ لعبة نازلة 2013. طيب. يعني شوية تفاصيل. العريق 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 العريق. المصعد، وين صار المصعد؟ ما اعرف. Nice nice nice. يمكن لازم ترجع من هو اجي. هذا العريض؟ إيه، العريق. العريض تاج وباج نور وحاج. اني دادي، اللي يريدني يتصل علي على 078092 زين. طيب في طيب. اني دادي عريض. صوتك بشكل مو طبيعي. دادي إي دادي اوه. انت لا احرق. اطلع رجال صار دادي مثلي. طلع بس خلاص، المهم مارتن عاد انزل هذا ما ادري. قو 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 شنو؟ بس خلاص، المهم هاي اسم ولا اروح المصعد عاد. خوش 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 خوش. اي بالضبط، بعصب اي. اركض على اليسار، روح اركض على اليسار، روح روح يمنى يمنى يمنى، روح روح روح، ما شافك بطيء. بعد ما دور طريقك. طاق شمال. ماشي. هاي هاي هاي، روح عليه، هاي هاي. اي منا صح، منا اكيد اكيد منا. روح روح تشوف. ارجع ارجع ارجع. اي هاي هاي هاي. كنت بطيء. زمان. انت بطيء. عشان يعني. صار ساعة ضاع عليها ما يروح له. لك حيطلع لك هنا، ترى واحد حيطلع لك هنا والله اتوقع، يعني من وين حيطلع لك؟ من وين؟ من وين؟ عشان طبي. عنده ساطور. لك بابا كانت تطبق الناس. الله freedom. ما بيحصل. بس يطلع لك العرض جوا ينتظرك بكل حلاوة. يعني العريض شطح ويظل ينتقل منهم. لا العرض شنو ما ينزل بالدرجة، شيء يكسر القاع وينزل جوا. ايه عريض. كيف بعد مفيد. زين شو هالخطتين قبو. Fuck you. من هو؟ المباشر تكمل، شكرا اصحاب. ليش؟ شنو قاعد تخوف؟ زين المختبر. اوه لك لا زين تقدم، زين لا زين قبل تطلع، لا تطلع زين لا. شنو المختبر؟ اخر منطقة زين، اذا باللعبة؟ تطلع اروح ترى، اذا تطلع. ها؟ اي روح سوي. انت كان منطقة باللعبة. لك زين. شنو؟ بعدين المختبر هاي اخر شيء هذا، اي كلش تقريبا النهاية. شنو؟ اكيد. والله والله هاي المختبر اخر مكان باللعبة، ها هي. اجل خلينا نكمل. يلا يلا اي صدق كمل ما شاقة. خلينا نشوف شلون العريض يموت. يلا كمل كمل زين، خلينا نشوف العريض شلون يموت. يلا يلا خلينا نختمه، خلينا نختمه. افتح يوتيوب، شوف صدق اخر مكان هذا ولا لا؟ نكتب Outlast for Games، Outlast for Games. زين ما انا شايف تقييم، ما اخر مكان. شو اللعبة قصيرة 4 ساعات بس، شنو ابغى لعبة طويلة؟ ها؟ اللعبة طلعت قصيرة 4 ساعات بس. اي قصيرة. هذا شنو؟ والله اخر مكان هذا. اي من اقول لك let's go. هذا اخر مكان، ها هي. يلا let's go. خلينا نشوف بس زين نحط على جلسة ثانية لو نشوف بس العرض شلون يموت وها هي. لا نكمل كمل كمل كمل. يلا روح فوت فوت بزودك. احسن لعبة رعب. ختمناها بقد 3. ليش ردت تنهي؟ بالضبط. ختمناها بقد 3 جلسات بس. زين. ها؟ ليش ردت توقف؟ ليش طلعت؟ مليت من عرفت كل شيء حق وراي، تعبت. زين راح اقول جبار ابو شبه. جبار شوف. الله كان حلو. هذا المختبر زين هسه راح يطلع لك الجني، انقص boss بالدنيا ما يفيد هذاك الجني، بعد انقص من العرض باكين. المكان سوي تجارب على هذا، على هذول فوق الله. لا الجني ستدعوه هذا الجني هسه يطلع انقص بعد من العريض، العريض مو كان مضوجك، الجني بعد انقص من عنده. لا بس زين. العريض ما عاد. هاي بالبداية، اسمع زين، هنا انت بالبداية لما طبيت بال keyboard كنت تلعب، اكو كانت كاميرا بيها شرطة يقتلون من جني، انت بالمكان هسه اللي كان بيه جني. اي صح. ها شنو؟ الكاميرا صار وراك فوق وراك، يمكن ايش كانت هنا هيك موقع هنا. لا اله الا الله، شنو؟ خاطصين خطير. رايح من خالد. راح كمل راح كمل كمل زين. هو بعد جني ماسحهم مسح غاسل بيهم القاع. battery وراك، battery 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 battery. وين وين وين؟ بالقاع. وإلى الجني ماسحهم مسح. لا لا مبين سيف. لا هسه هي هسه غير لو يلزمك هو الجني. ما يشتغل؟ okay لا. ماكو كاميرا، لا لازم هذا. ها okay wow أنا شلون. كمل كمل الاخير. الله شوف يطلع العريض علي العريض. هنا يطلع لك. لا لا شوي لقدام بعد يطلع هسه هو. تعال هنا راح يموت لانه راح ينسحل سحل. اي قبل ما تدخل هذا الباب اتوقع راح يطلع. Let's go. وين راح ينسحل والله ما اتذكر. ايش العريض راح يلزم مكان ينسحل بيه سحل. هذا الدنيا يسوي هيك؟ اي الجني. هو محمد خالد هو جني يتعاركون؟ لا هو راح يجي يلزم زين قبل ما يقتله زين، قبل ما يقتل زين يجي الجني يمسح بيه القاع. اي هو. يعني جيني ينقذني يا الله. اي ذكرته. ينقذك بس يقتلك وراها من الجني. هو الجني ما يهمه، يشوف اي واحد يشوفه يقتله. يعني كل يعني هاي اللاعب مالتي كلها الفرس سواها ويريد يعيش مع شنو يموت؟ اي بالاخير يموت. هاي شنو طيب؟ كل الفرة والتعب. والله يموت ما شاء الله. الجني قتله. شنو هاي؟ او الجني بالاخير مو يقتله يعني بالاحرى يتلبسه، يصير هو يصير بيه جني. لا خشنا هاي يا حبايبي. خشنا هاي. لا يتلبسه لما يتلبسه يسيطر عليه هاي بعد. اي خشنا هاي لا. لا، وين الجني؟ والله ما اتذكر وين يطلع هو. هيك ممكن يطلع مكان هيك نفق وسقط بالاخير. ترى قاعد تلاحظ اللعبة خطية فد مرة لانه هاي النهاية. احلى نهاية، لا احلى لعبة. بعد هذا خطية. ها؟ لا وراك وراك وراك. يلا. لا مو من قدام من ذاك الطريق. وين الجني؟ يا الجني قصدي العريض. افتح كاميرا افتح كاميرا افتح كاميرا يطلع لك قدام. لا هو يطلع مكان بيدور. هنا يمكن هنا زين روح كمل قدام هنا يمكن يطلع هو الجني. يا الجني. اي هياته. وخر عنه وخر عنه. ها هو يطلع قدام يعني. اي استنى من عندك. يعني هو يتلبسني هون. لا هسه راح يطلع لك العريض بس. ما ينقتل الجني ما يموت. وين راح؟ ارجع ارجع لورا. لا هو كمل لي قدام، كمل لي قدام، بس لازم شوي تتفادى الجني. هاي شنو طريق؟ طريقين لو طريق واحد؟ لا طريقين. خالد ترى عليك خالد. ترى ماكو غير ذاك الطريق، كمل لي قدام. كملت لي قدام ما في شيء. ذاك مفتوح شوفك. ايش ماكو؟ يلا عادي. هو مسدس الحديقة شفته؟ شنو؟ طيب فتحت شوي. عليك ارجع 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 ارجع. تثبت وين اجيت؟ تثبت وين اجيت؟ يعني اول ما يشوفك الجني. دون دون دوران دوران دون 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 دوران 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 دوران. حيطلع العاب اللي قدام بس ضل. ايه العاب هنا راح يطلع. يلا يا عريض اطلع، ايش فيك وين رحت؟ وراك الجني شو بالله شوف. يا هلا يا مرحبا. وين يا عريض؟ للطريق للطريق. اي جني لازم شقه ذاك مستحيل. بعد جني سوى بيه لا الكعبة لك سحولة بالقاع. لك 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 مسح بيه القاع. هاي سوى بيه خطية قهرت على العريض. زين شلون هيك تشرحت؟ نعم هذا عادة مو انه هذا عادة حقنا من بداية اللعبة. طلع لك بيه، طلع لك بيه جني، المكان طلع لك بيه جني رجع لي. مو طبيعي جني فد مرة قوي. هو جني بعد. هاشم قول. يعني هسه؟ انا ترجع ترجع منك. بعد جني فاطس الله. كمل لك زين. افتح كاميرتك وامشي. يعني زمان هاي وراك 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 وراك. ايه انت ما تقدر تشوف هذول الكاميرا ترى. علينا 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 هاي جاوبين ايه. زين هذا. تعرف من وين؟ بس شوي كبر علي كبر علي بس كبر علي زين بس خل اتذكرك. بس لحظة اتذكر نفس القصة حتى الكتاب ما قاعد اقدر اشوفه. اي واحد يدخل يتحسر به. هذا ما اتذكر هذا شنو. هذا رئيس المصحة مدري رئيس دولة الفرقة والله ما ادري. لو واحد من هذول الدكاترة اللي كانوا يسوون تجارب والله ما اتذكر. ايش سبنسر ب Resident Evil والله. عافية يعني مو لغيته وين؟ وين؟ والله بالمختبر. بس كم من هناك وارجع يورا. زين منو بيلي؟ هو هذا اللي قاعد هناك قدامنا؟ لا لا مو منه. ارجع مين طلع ذاك الجني بالبداية اتوقع. او شفت هاي الباب جديدة. يصل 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 هاي هاي. ما ادري جديدة. هاي. زين منو بلي؟ ما أدري. هو هذا وجه اسمه بلي. افتح كاميرا وامشي. زين دسوا على مال كولا هنا. العلماء يشربون كولا، اول مرة في العلماء يحبون يشربون كولا. دعاية بس. هذا مو دعاية، مو دعاية. دعاية بلعبة هيك غير تلعب نفسك ما تريد تشرب كولا بعد. هلو جني. انتبه انتبه انتبه. يعني الجني جاي قتيل. نقعد شوف لنا بلي وينه. بعد ورق؟ لا وجني. لا أكتب. هسه جني اهم شيء شقنا العريض، العريض اهم شيء. لك شفت شلون سحول بي؟ زلمه رجع منا رجع منا رجع منا، حط اول شيء بالمكرم وراح الله يرحمه. اقول لك روح ال main library. ايه اطلع فوق، ما خرب. العريض. حبيبي والله ختمنا Outlast، لعبة أصعب لعبة. Outlast أحلى لعبة رعب شفتها. الله لا لك هذا الجني، الجني عشان يبغى عليه يحبك يموت عليك. زين هذا ال main library؟ اي هذا ال main library. والله ياسر ما نبغي. منو هذا؟ هذا تعرف هذا منو؟ هذا متحكم بالجني اللي قاعد يتحكم بالجني هو. ايه صابعك ماكو. منو هذا؟ زين يمكن لازم تروح تاكل تاخذ ايده. منو هذا؟ المسيح. لا رجع قاعد الجهاز ينام. لازم نجيب تصريح، تصريح نجيب مال منو؟ هو هذا الكلب اللي قاعد بالمقصورة ولا يموت، الجن يموت وياه. لازم ندور على تصريح تحط بها. لازم ندور على ايد واحد. هاي الايد من تجيبها؟ هذا الله اعلم. راح زين راح يقتله، يقطع عليه كل الاشياء. زين انت حتقتله هذا. زين جني يمك، تحرك تحرك، جني يمك. صوت مسخر عليك. جني يمك. ثواني. هسه انت راح تقطع الكهرباء وتقطع السوائل والاكسجين من عنده عمود يموت. بس الجني هي المشكلة. هذا الجني هو تجسيد للغضب من ناس، يعني تجسيد غضبهم. بل هو قال madness. منو madness؟ يعني قال انه هذا الشيء هو عبارة عن غضب. مارتن؟ لا هذا الدكتور. لا بعد كمل زين، كمل ورا. قال انه هو قاعد يتحكم بالجني. زين يلحق وراك جني. لا والله شنو يلحق وراك؟ اي ايش اقول لك؟ هم علماء ياخذون ناس يسوون عليهم تجارب. هاي التجارب يريدون من عندهم يصنعون جيش من الجن حتى يعني يصير عندهم قوة عظيمة. واحدة من هاي التجارب هذا الجن قاعد يبحث. طبعا هم هذول المصابين. صورة وين هو؟ طبعا تعرف دول المخابئ ليش هم وين رايح؟ شو تسوي؟ خلاص طبعا زين تعرف دول ليش كلهم مخابئ؟ لان هم العلماء اخذوهم كلهم حتى يطبقون عليهم هاي التجربه مال جني، بس تخبلوا بالاخير ما قدروا يقاومون. الا واحد من عندهم اللي قدر نجحت عليه التجربه، واللي هو هذا الجني قاعد يبحث. بس هو هذا اللي نجحت به التجربه. شو تسوي لك؟ شو سويت؟ روح يطلع برا، روح على اليمنى، خذ يمنى، كمل قد اليمنى، كمل. زين انت بطل ماكو منك اثنين. بعدين قدامك يا الله. زين انت جيت منا المفروض تكمل مو ترجع لي ورا. ماكو منك اثنين زين. يلا احنا بالنهاية ترى. وراها تنزل Outlast 2 راح كمينة. كمل كمل. الجن ما يقدر يقمز؟ لا غير جني هذا. مو جني. هذا شو تسوي؟ تدفع عليه؟ اي عليك. الله الشخصية بدأت تفطس. التصريح وين نجيبه؟ شنو هذا؟ بسرعة على الكلب اللي قاعد بالمقطوع. صراحة اللعبة سهلة. هذا حل والله. تغيرت قطع عن Nightmare. اويلي اويلي. ها؟ لا هي هذا في مشهد جدا. ما طبيت فيه بعد. لا وقعك بعدك ما طاب بيك. ما اتوقع تروح على هذا اللاعب. زين تريد تصير جني ولا لا؟ ليش؟ تصير قوي؟ وتقتل العريض؟ ورني. تريد تصير؟ هاي والله بدا يموت. بس المشكلة انه الجني مالته ما راح يموت. اللي صار انه الجني مالته طلع عن السيطرة، يعني ما صار تحت سيطرته هو. هاي الكعبة. انت بدفع شكلها ما ادري شلون. وبدي بيك ارجع، ما هي ارجع بيك، ما اعرف شو لك. نسيت لبسه. New objective ايش كاتب؟ Get out. Get out. ما راح تقدر تطلع. هي بعد مسيطرة عليه. لا صراحة لا صراحة سهلة بالذات. كلش بس العروض شقت مرتين، مثل 3 من 5 5 26 مرة شقك، والدكتور فد 26 مرة، وجيني فد 90 مرة هيجي. اللعبة سهلة صراحة. وهذول الاثنين ابو البلابل شقوك مع في مرة من كذا. واخونا ابو الساطور بالبداية ما قصر وياه. توقعت اصعب يعني. انت لو تحطها على ال nightmare ماكو اصلا شو اسمه. اريدك اول ما تكمل اللعبة تروح تمسحها قبل حتى يطلع لك الجن وبيتلبس لك انت. احسن بس هاي بس على راسنا. ما هي راح يقتلوك، راح يضربون عليك هسه. شلون انقذتهم؟ لا ما نقدر، راح يقتلوك، لان الجني جواك. طلعوا تصرفوك. بالاخير كل هذا وبدك تتصرف. الله ما شاء الله. واللي جني شقهم؟ ما قاعد يطلع شيء. قاعد تسمع صوت مال القتل؟ لحظة خلي على الصوت. خلصت اللعبة الله. يلا مع السلامة، تصبحون على خير و باي. والله خلصت اللعبة. شلون يا زين؟ قبل قول لي رأيك على اللعبة، شنو؟ شلون هاللعبة زينة؟ صراحة اللعبة جيدة، أعطيها 8.7. نسترجع شوية أحداث في اللعبة. وبداية ليش قتلوكم بالأخير؟ الآن صرت ال host. وجيني شقهم بالأخير. قتلوا ال host. هاي الإجابات كلها صراحة يعني ورا ما ختمنا اللعبة أنا أفكر لا هي عدامي أشوف القصة بعدين. تريد تشوف القصة ولا لا؟ شوفها هسه؟